اليوم جئت لأحكي لكم ما حل بإخوتي من وهن، جئت لأحكي لكم ما زاد وما حل بأسرتي من حزن، فهذه سوريا حزينة غارقة في المحن، وهذا العراق الأبي استبيحت أرضه بالعلن، والدم يسيل ويسيل في أرض أخي اليمن، وهذه تونس البيضاء قد عصبت بها الفتن، هو خبير الملعون ندى، هو خبير الملعون ندى من شتت الوطن، ربيع تفوح الظهور برائحة العفن. خمسة أعوام وأبدالي مغامرة، وما في الأفق مصباح، تقاذفني بحار ناطفة فانها، تطاردني شياطين وأشباح، فكيف أبتسم وفي فمي أخفى، وكل ثانية يقتلني شفة، حملت عني فوق ظهري طارات همي مثلي أن يرجع، أنا سوريا الجريحة، أنا الحزينة بلا أفراح، فأين أنتم يا إخوتي من يملك المفتاح؟ أختي سوريا لما العتب وكلنا في تعب، هدرني فتنة وعار، ناديت إخوتي ما في أين العرب، تقهقه الغراب وقال لقد مات الأرب، تقمرتني دموعي فسقيت منها البحر والسحب، فمن يعيد لي بسمتي وعمري الذي ذهب. حاضرون الجار وانتهى
مضاربه رفرفت من فوقها خدر البيارق لمن المطارات التي شيدت بمختلف المناطق لمن الحواجز والبنادق والمدافع والخنادق اليعرب هذا الخميس اللجب يذخر بالفيالق هز المغارب عندما ناداه أحرار المشارق ما كانت العرب الأبات على العداء إلا صواعق